السلام عليكم اخواتي، كي درتوا؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم في قناتكم قناة اميره in Deutschland. اليوم ان شاء الله جولة في محل TK Maxx. بزاف بزاف البنات تيقولوا لي علاش ما تديريش لينا جولات محلات اخرى. غادا ان شاء الله البنات صبروا عليا. نبدا لكم اولا ب TK Maxx. واخا هذا المحل هذا راه الصراحة تيبغي تبقاش يبغي جوج يدين تقفضي وعاد طلعي. وصراحة نقول لكم لانه التصوير مع باش نجبد لكم الهميزات وداك الشيء راه صعيبة المسالة، ولكن رغم ذلك لقيت ما نصور. فغادا نبدا لكم بالطابق الفوقاني كاع، غادا اختكم من الفوق وهابطه. فالمهم كما تتشوفوا محل كبير تبارك الله وفيه بزاف بزاف الاشياء. غادي نبدا لكم اولا بالديكورات. سولت البنات في الانستغرام قلت لهم شنو تبغيو تشوفوا في TK Maxx، الديكورات الصيكانه. حنا جايين اخواتي نبدا لكم بال déco. كما تتشوفوا هنايا اول حاجة بانت ليا هما هادو الفيزان. الفيزان الوان واشكال، يجيو في الطراسه، يجيو في ال Wohnzimmer، داكشي رائع جدا صراحة. الجودة البنات هنا كتبان، كيبان هادشي حسن من اكسيون، حسن من KiK، وحسن من TEDi وحسن، والثمن شوية طالع بطبيعة الحال. فمثلا هاد الطبلة هذه البنات كدير 24 اورو فاصلة 99. نتوما غادي تقولوا لي كيفاش جاكم الثمن. بالنسبة لهادو جاوني كبارين بزاف. المهم الناس اللي عندكم الجريدات وداك الشيء. فالمهم هنا غتلقاو حتى التويشيات، حتى هو تنسمي هاد المحل انا بالنسبة ليا تويشيات. كما تتشوفوا هنايا بانوا لي حتى هادو ديال les bancs اللي تنحطو فوق les bancs، تيديروا جوج ب 15 اورو. دابا مع فصل الربيع غادا تشوفوا بزاف الفيزان داكشي المتعلق بالنباتات. وهنا شوفوا البنات هذه 12 اورو 99. تنأكد لكم هادشي الا مشيتوا لواحد ال Möbelhof ولا Möbelhaus تلقاو هادشي غالي غالي. بحال مثلا هذه البنات كدير 15 اورو، هذه ديروا فيها شميعه كما تتشوفوا. المهم كان داكشي زوين صراحة. بالنسبة للشموع حتى هي هاد البلاصة ضروري خصكم تمشي لها الا لقيت شي هميزه زعما ولا شي Yankee Candle دايرين لهم 19.99، واخا هكاك جاوني غاليين، كنا لقيتها ب 10 اورو ناخذها، حيت هادي راه حجم كبيرة البنات، كبيرة كاع، راه غير الصغيرة تدير في Rossmann كدير 10 اورو الصغيرة هذيك. المهم كما تتشوفوا كانوا الوان واشكال اللي تيعجبكم. هنا عاوتاني كاينين شي شميعات في المستوى والثمن ديالهم راه طالع شي شوية، 10 اورو، كاين 12، كاين المهم. ولكن حتى في ال déco غادي يبانوا لكم جوده، تيبان داكشي واعر بزاف، ولكن تتبقى تجربه هنايا البنات. اي حاجة شريتوها غادا تبقى غير بحال مقمره، تقدر تكون زوينة ولا خايبة، ولكن الديكور بطبيعة الحال مليون في المية زوينين. شحال من حاجة تتلقاوها عندهم رائعة جدا. غادا ننتقل دابا لواحد الحاجة مهمة جدا اللي بغيت نبارطاجيها معكم. المخاد ولا اي حاجة في هذا المحل واخا تكون مكتوبة لكم كانت ب100 وكذا ولات غير ب10 اورو، ما تسيقوش، لان تجربتي الشخصية كتقول انه كاينين عده ماركات هنا غير معروفة، يعني ضروري جدا خاصكم تكونوا تتفهموا في الماركات. مثلا DKNY راه اكيد الا حطوها لي مثلا بواحد 25 اورو غادا نقول OK الثمن راه مناسب، ولكن ماشي top Angebot. الا بغينا نقولوا دائما خاصكم تقارنوا هاد الاثمنه بالانترنت، فلا كنتوا اول مرة تمشيو ما تسيقوش الاثمنه، خاصكم تكونوا تتعرفوا في الماركات. المهم هنايا فقط جولات تشوفوا شنو كاينين. شخصيا من هادشي كامل تتعجبني DKNY égal، الا كانت في sac ولا كانت في فاش ما كان ماركة معروفة مشهورة، فاكيد الا داروا لي واحد الثمن نيت زوين بزاف راه نقدر نتشجع ونشري. اما مثلا الماركة لا ما عرفتش نشوف الجودة ديالها، وهنا تنصحكم كذلك انكم نتوما ديروا نفس العملية، شوفوا الجودة ديال الحاجة واش مزيانه ولا ماشي مزيانه. هنا بغيت نوريكم البنات كاينين des Teppiche الزرابي صغارين شوية، ما كاينينش الكبار بزاف، وحطيتهم لكم في الارض. واخا انا ضد نحط الحاجة في الارض، ولكن باش نوريكم هنا كما تتشوفوا الالوان والاشكال وهذاك الشيء كامل تيديروا 13 اورو بالنسبة الى كنتو تسولوني، يعني ما ارخص من هكا صراحة ما شفتش. وهنا البنات حكا راه صورت لكم في محلين، المحل اللي انا فين ساكنة والمحل ديال اولم. ملي كنت مشيت لهذيك المدينة لقيت عندهم واحد TK Maxx، ما نقولش لكم غزال كبير بزاف. وكذلك غادي تلقاو عندهم مثلا هاد les courbes ولا هادو اللي غادي تلقاوهم حتى في dépôt في محلات اخرى، والاثمنه ديالهم صراحة كانوا مناسبة، يعني بالنسبة ليا تقريبا بحال المحل ديال dépôt ورخص شي شوية. مثلا هادي كما تتشوفوا تدير تقريبا 17 اورو. غادا ندوزو دابا اخواتي البلاصة ديال ال décoration. هنايا اكيد عينيكم يمشيو مباشرة لهاد البلاطوات اللي واعرين بزاف صراحة. الثمن اللي ما غاديش يعجبكم البنات 40 اورو تقريبا، هذه المتوسطة، كاينه الصغيرة كاع والكبيرة. المهم هنا غادي يبان لكم ال TK Maxx كيجيب بزاف بزاف المنتوجات من الهند، يعني حتى من style هندي والى غير ذلك. مثلا هاد البلاطو كيدير 17 اورو. هذا كان في مدينة ديالي. دابا اجي نشوفوا اولم. بانوا لي البنات تقريبا انتم نفس البلاطوات هنا، حيت هذا السؤال اكيد غادي تطرح واش بحال يعني اللي عندكم عندنا. غادي نقول لكم البنات الى حد ما كاين، تقدروا نتوما يكون عندكم اكثر او اقل ونفس الثمن. انا جاني يعني ملي شفت الاثمنه هنا وهنا لقيت تقريبا نفس الثمن، يعني بحال متفقين. ولكن غادي يعجبوكم كذلك، عندهم الاواني رائعين جدا، كاينه اتبان لكم الجودة والماركات شي وحدين ما معروفينش، فانتم هنايا خاصكم تخدموا كما قلت لكم الانترنت وتقارنوا الاثمنه. غادا ندوز دابا الاجوبة على الاسئلة ديالكم. بزاف البنات يقولوا لي بغينا inox الهام الكاميلات هذوك الثقالين الزوينين، فتنصحكم البنات ب TK Maxx او الانترنت الا كنتو تقدروا تشريو منه. هاد الماركة هذه اللي الاسم ديالها Bergner كدير inox 18 10. انا نقلب لكم شي وحده باش تشوفوا بريوسكم. وهنا حكا راه رخص من الانترنت بشي تقريبا نقول لكم 8 10 اورو، يعني ماشي بزاف. فهانتوما كما تتشوفوا 18 10 inox راه هو الرمز كاين. بالنسبة لهادو ديال les soupes غادي تلقاو داكشي ديال بحال المهم الكغاتان داكشي ديال المهم. هنا كما تتشوفوا هذا راه محل ديال اولم كبير بزاف البنات، لقيت فيه كثر من المحل ديالنا. فكما تتشوفوا عندهم داكشي واعر بزاف. وهنا بقات مسالة ديال واش الماركات وكي غتلقاو بعض المرات WMF، تقدروا تلقاو Tefal، تقدروا تلقاو المهم خاصكم تكونوا تتفهموا في الماركات. والمهم ما عليناش، هنايا القوامق قلت ضروري حتى هما نشاركهم معاكم. بالنسبة للتويشيات البنات هادشي ديال الحلويات ولا ديال المواس، تقدروا هنا تلقاو شي حاجات واعرين بزاف. نوريكم لقيت واحد القطعة عجباتني فهذه خديتها واخا جات غالية شوية. فكما تتشوفوا تقدروا حكا تلقاو هنا حتى ديك القطعة ديال الشباكيه ولا ديال الشباكيه العادية ولا هادو الطوابع المقروط حكا اللي بغيت نقول لكم. فالمهم كما تتشوفوا لقيت هذيك تدير تقريبا شي 7 اورو البنات الا تسولتوني. هادو ديال الميزان اللي تيعبر لكم الدقيق، المهم شحال من ما غرام ولا داك الشيء. هنا هذه البنات ندمت اللي ما شريتهاش، مكتوبة فيها happy birthday، كنت ندير فوق منها الكاكاو. هاد المهم ال Schablone تيتسماو. بالنسبة لهاد الكيسان تيحمقوا، الثمن اللي ما عجبنيش 4 اورو الواحد. بالنسبة حكا غادي تلقاو اواني سواء مغربية، ولكن غالبا تلقاو هذاك الشيء تونسي، تيتعاملوا واقيلا مع شي شركة الفخار ديال تونس. فهادو بديع جاوني، فكما تتشوفوا جاءوا في هذا الشكل. وحتى حكا الطاجين ديالهم راه لقيتو غير الغلاقه البنات كدير 12 اورو. نتوما قولوا لي الثمن كيفاش جاكم. made اش من made in Tunisia. غادا تلقاو هنايا كذلك هادو. جيت لهاد البلاصة حكا باش نشري لبنتي شي وحده ان شاء الله ملي تولي تمشي للمدرسة وتجلس كثر ديال الوقت، فاكيد خاصهم الوليدات هادو اللي تيحافظوا على الاكل. هادو الصيكان اللي تيكونوا isolés تيتسماو. فكما تتشوفوا هذه لقيتها واعرة بزاف شريتها الاميرة. فكي جاتكم البنات واعرة ياك. بالنسبة حكا للتوابل تقدروا تلقاو الزعفران الحورة اخواتي كيدير غير 5 اورو. المهم جاني الثمن ديالو مناسب. لقيت واحد الحاجة عييت خوتكم ما نقلب عليه وعاد لقيته، هو الشاي ديال الياسمين. نعم اخواتي تيتباع في TK Maxx. فدائما الا عقلتو كنت نقول لكم ما كرهش نلقى شي واحد في المحل البنات، اكيد هادشي راه كاين حتى اونلاين، ولكن المهم اللي نقول لكم مسالتين ما عجبونيش فيه العواد بزاف، يعني خاصكم تنقيوه. وثاني حاجة الا درتوه بلا ما تشللوه، مع انه تنفضل خوتكم نشلل انا اتاي، ما عرفتش علاش تيجيني بحال الا كانت فيه الغبرة تحيد وشي داك الشيء. ولكن لاحظت ان اللون ديالو ماشي هذاك الاصفر الغادي البني كما تتعرفوا الاتاي الشاي ديالنا حنايا. فالمهم خلطوه من الاحسن الا شريتوه مع الشاي ديالكم العادي سلطان، ولا شوفوا نتوما شنو تستعملوا باش يعجبكم. غادا ندوزو دابا. لواحد البلاصة وليت اختكم دائما تتجي ليها، تنشوف واش كاينه شي شكاره تكون top رائعة لبنتي. نعاود لكم واحد القصة بعجاله. كنت فايته جاية ل TK Maxx، لقيت شكاره، بنتي مازال ما غاداش تدخل المدرسه، فانا والزوج ديالي بدينا نتناقش واش ناخذها ما ناخذهاش. قال لي تاتي راه موجودين، ومشيت انا معاه فهاديك موجودين والاثمنه ديالهم المناسبه. فاش نقول لكم البنات، ملي جيت ندخل اميره المدرسة اش تلقى الليد اللي ماشي حتى شي ماركة ياك، وتدير 50 اورو. وهنا راه البنات نقول لكم كنت لقيتها واش ب 30 ولا 40 اورو. المهم لحد الان ما بغاتش تسرط ليا، لحد الان قلت خاصني تنتوما نقولها لكم البنات، الا لقيتو شي شكاره تنهضر لكم على الغانتل، ماشي شكاره دايرة بحال شي sac à dos، لا هذوك الشكاير نيت اللي تيكونوا واعرين، تيكونوا اصلا تيديروا 200 300 الاورو، تقدروا تلقاوهم البنات هنايا maximum 50 اورو. فإلا لقيتوها غير توكلوا على الله وشريوها، ماشي تقولوا لا راه غالية ما غالية، راه كاين مغلى. وتنقول لكم غير ديال ليدل ولا ديال محل مثلا تيدي راه تيديروا 50 اورو. غادا ندوزو دابا اخواتي البلاصة ديال الملابس. المهم رايي الشخصي والصريح ما تيعجبنيش نشري من هذا المحل، بصفة عامة من المحلات تقريبا كلها، لان بنادم تيبدا يقيس بزاف، وخاصة هنايا. خاصة هنا غادا تلقاو ماركات بحال مايكل كورس، بحال هاد الجاكيطه كدير 75 اورو، رغم ذلك جاتني غالية حيت نقدر نشريها رخص من الموقع ديال مايكل كورس براسو. وهاد المسالة راه فايته مشاركاها معكم بزاف المرات، وحتى من هذاك الموقع ديال زالاندو لاونج. والمسالة تتعلق حتى بالساعات. بالنسبة للناس اللي ما تيقدروش يشريو اونلاين، المحل ديال TK Maxx اكيد غادي يعجبكم، لانه كتقيسي وتشري وتلقايه ميزات بعض المرات، حيت كاينين شي اشياء انا تيجيوني رخص، تنهضر على الانترنت، رخص من المحل براسو. فهنايا ديروا المقارنات وشوفوا بريوسكم. غادا ندوزو دابا اخواتي للصيكان. وهنايا غادا تشوفوا العديد من اشكال والوان وماركات مختلفة، ولا عندكم الزهر تقدروا تلقاو حتى مايكل كورس، سواء في porte-monnaie ولا حتى في sac. غادا تلقاو الاثمين، الحاجة الزوينة راه دايرة شي شوية ديال الثمن، ولكن رغم ذلك اكيد راه الثمن ناقص على مثلا الا مشيتوا للمحل الاساسي والرئيسي ديال بولو، اكيد غادا تلقاو هنايا رخص. فاليكم نخليكم مع جولة الماركات اللي تيعجبونا البنات، مايكل كورس اختكم، كذلك الماركة ديال DKNY كذلك تتعجبني في les rucksacks، في هذاك ال sac à dos. غادي نخليكم مع جولة، داكشي زوين بزاف، وحتى الاثمنه راه تنوريها لكم. غادا ندوزو دابا اخواتي المكان ديال المنتوجات التجميلية. تنمشي مباشرة لهاد البلاصة هذه اللي تيكونوا مجموعين فيها Naturkosmetik. فهنا تقدروا تلقاو البنات سانوفلور، تقدروا تلقاو دكتور شيلا، دكتور جارت بلوس ولا يارت بلوس، كذلك تقدروا تلقاو ماركات سونتي. وشخصيا فايته لاقيه هنا سونتي، اول منتوج اللي كنت شريته ب 3.99 اورو وجربته، كنت قلت لكم زوين، ومن بعد وليت اختكم تنشريه ب 12 13 اورو من DM. نعم اول مرة نتوما كما تشوفوه هو باقي دالي 3.99 اورو. هنا حاجة وحده خاصكم تردوا بالكم منها، وهي مسالة مده الصلاحيه، وزيدوا عليها كذلك ما يكونش هادشي مفتوح. وهنا للاسف الشديد في هذا المحل بالضبط كاين العديد من الناس تبدا تقلب وتجرب وعزيز عليها تخشي الاصبع ديالها في شي كريمه، وبالتالي اش نقول لكم البكتيريا تتكثر. نقطة اخرى مهمة تردوا بالكم منها، الزيوت الطبيعية ديال تما البنات راه غادي يبان لكم هذاك الشيء ضاربه الشمس وما كاينش هذيك درجه الحرارة اللي خاصها تكون في بعض المنتوجات. راه كل منتوج عنده احتياطات واجب اتخاذها اولا، وخاصك تحطيه في واحد المكان ما تعداش واحد درجه الحرارة سواء برودة او سخونيه. فهادو هما الاشياء اللي نقدر ننصحكم بهم خاصة مع هاد المنتوجات. لقيتو شي حاجة مسدودة وعرفتوا ان مده الصلاحية ديالها مزيانه، توكلوا على الله، لانه اكيد في TK Maxx يكون الثمن ارخص من مثلا dm او محل مثلا حتى Douglas. فايته شاريه من هنايا اخواتي Murad Cosmetics تيدير 30 اورو، نحط لكم الصورة ديالو اللي تيدير في Douglas مثلا 80 اورو، كان مسدود وباقي تيبان جديد، فكنت شريته وصراحة صدق زوين زوين من ناحية الفاعلية المكونات بلا ما نهضر. غادا تلقاو اخواتي كذلك عده ماركات كما تتشوفوا، Artemis تنعرفها تتباع في الصيدلية، غتلقاو rétinol collagène وبزاف الاشياء ما تفهموا حتى حاجة، حيت شخصيا انا ما تنفهمش هذاك الشيء الا في ناحية المكونات الا قلبت ولا دورت ولا جوجليت. Mario Badescu اكيد تنعرفوها كاملين، كذلك غادا تلقاو عندهم اللوسيون ديالهم. شخصيا مجربه في Mario Badescu les toners هذاك ديال الخزامه وديال اش نقول لكم كارثة عظمى في ملونات، كانوا هيجوا ليا البشرة ديالي مشحال هذا البنات. ماركة Bioré تنعرفها، غادا تلقاو مقشر مثلا، يعني شوفوا عينيا تيمشيو مباشرة لهداك الشيء اللي تنعرف. ST Ives حتى هي تنعرفها، عندهم gommage ات واعرين بزاف. ف هادشي اللي كاين، يعني مثلا الغسوله نقدر نشري علاش؟ لانه ما واخا يحلوا الناس تما ما كاينش المشكل. بالنسبة les shampoings كذلك تما نقدر نشري من تما، غادا تلقاوها les biotine، الكيراتين، حكا البنات تقلبوا على الكيراتين غادا تلقاوهم هنايا في بلاصة ديال les shampoings اخواتي، سواء les shampoings les conditionneurs اللي مميز جدا. وبزاف البنات تيوصيوني صحاباتي في المغرب تيقولوا لي الا مثلا هذاك ديال BC Schwarzkopf ولا مثلا L'Oréal Paris Professionnel ولا هذوك ديال الصالونات، shampoo démêleur ال conditionneur ولا الماسك ديال الصالونات البنات تلقاوهم هنايا بثمن جد جد مناسب. اللي مميز هو الحجم الكبير كما تتشوفوا هنا، شوفوا البنات ليترو تبارك الله، كما تتشوفوا تيكون فيه Doppelpack والثمن جد جد مناسب، تتكون 30 اورو. هذا الشيء راه متاكدة في المغرب مدوبل الثمن. البيوتين كذلك كما تتشوفوا ديال Wella، هاد المرة ما لقيتش BC Schwarzkopf، غالبا هو اللي توصيوني عليه صحاباتي في المغرب. فالمهم كما تتشوفوا يطرو راه غير ب 13 اورو البنات ال démêleur وكذلك الشامبو ديالو. غادي تلقاو حتى بالنسبة لارتي هنايا لقيت هذه ما عرفتش شكون اللي حاطه تما Artdeco Fossil تيديروا 3 اورو الوحدة. بالنسبة للمشطات وداك الشيء تقدروا تلقاو Tangle Teezer، Babyliss، الثمن ديالهم حتى هو مناسب مقارنة مع مثلا محلات اخرى. بالنسبة les déos crème اخواتي دائما تنجي لهنا تنسكاني تنقلب على I+M، خاصة من بعد واحد الاخت قالت لي لقاتهم غير ب 3 اورو تيديروا هنا، راكم عارفين في ال DM تيديروا 8 9 اورو. نحط لكم الصورة ديال I+M باش تعرفوني علاش تنهضر. بالنسبة للاشياء اخرى كما غادي تشوفوا العديد من الماركات، شي معروف شي ما معروف، اغلبية ما معروفينش، ضروري جدا خاصكم تجوجليو الا بغيتو تشوفوا وتاكدوا انه الثمن ديال هنا رخص من مثلا Douglas ولا من محل اخر. غادا ننتقل دابا اخواتي الماسكات، وحتى هاد البلاصة تتعجبني الا لقى شي هميزه شي حاجة زوين، شي حاجة مصاوبه بالذهب شي قولوا لي تبارك الله هنايا. ولكن فعلا راه تيكونوا هنا الماسكات الغالي اللي تيتباعوا في Douglas كيدير 15 اورو 10 اورو على الاقل، هنا تيديروا 5 6 اورو. Artemis كيدير 3 اورو 49، normalerweise راه تيدير 10 اورو في الصيدلية. فالمهم كاينين شي حوايج غادي يعجبوكم في بلاصة ديال les masques الا بغيتو تجربوا شي حاجة غالية زعما شي نهار نتوما. المهم هذه وحده. النقطة الثانية الالات الكهربائية التجميلية، سولتوني عليها. هنايا مسالة الماركات، تجوجلي وتشوفوا واش فعلا رخاص ولا لا. تجربتي الشخصية البنات، شريت واحد المرة واحد الاله لقيتها خاسرة، ماشي خسرت ليا، لقيتها خاسرة رجعتها لهم، احتفظوا بالفاتوره باش الحق ديالكم ما يضيعش. بالنسبة للزيوت الاساسية لقيت هادو كما تتشوفوا 100% كاتبين طبيعيين، الاوكاليبتوس كاتبين، كاين ديال لافندل. المهم شفت المكونات بان لي داكشي زوين. والله اعلم، ما عمري ما جربت، نشري غير ديال اكسيون رخاصين وزوينين. غادا ندوزو لواحد الحاجة حتى هي تتعجبني بزاف عندهم اللي هو الصابون السائل. بعض المرات كنشري ديال الخزامات، الحامض، المنظر عندهم رائع جدا. وهنايا غادي يبان لكم واحد l'avantage ديال هاد الماركات الغير معروفة، ملي كديروها في الحمام وجا عندكم شي ضيف هو تيبدا يتسائل شنو اين ماركة هادي، خاصة ان المنظر تيبان رائع جدا. ونقول لكم طريقتي، تنشري جوج ثلاثة بحال هكا تيبانوا زوينين وتنبدا نعمرهم بهذوك ديال باليه مطوره اختكم ياكم. والمهم دابا اخواتي غادا ندوزو للميك اب، ختامها مسكون. فهاد البلاصة كما تتشوفوا تتكون الروينه، الناس تتكون مصواتشيه. فقط غادا نوريكم داكشي اللي مسدود، بحال مثلا Maybelline تقدروا تلقاو نتوما هاد الماسكارا كدير غير 4 اورو. لقيت ال palette الشهيرة ديال اناستازيا كدير 30 اورو، 30 اورو ثمن غالي، ولكن راه ناقصه 20 اورو تقريبا على دوغلاس. باينة مسدودة، باينة جديدة، باينة original. غادا نجيو دابا لاشياء اخرى. هذاك الشيء اللي كاين تما كيكو، ديك الروينه كاملة البنات ما عجبتني حتى حاجة، لانه اصلا كيكو تقدروا تشروها نتوما غير من الموقع باقل ثمن. تبارك الله جولة واش من جولة ياكو اخواتي، صراحة شاركت معكم كاع داكشي اللي تيعجبني في هذا المحل، حاولت ما ننسى لكم حتى حاجة. دابا عاد غادا نقول لكم وصلت نهاية الفيديو ديالي، تنتمنى انه نال الاعجاب ديالكم، تنشكركم على المتابعة وتنقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله.